تفتكروا ليه مستر بيست اكتر شخص محظوظ؟ هل هو عشان شخص محبوب ومشهور، ولا عشان قدر يكون ثروة كبيرة من يوتيوب؟ في الحقيقة مش عشان كل ده، ولكن عشان عدت عليه مواقف كتير صعبة وكان ممكن يموت فيها. والنهاردة هقول لكم على 7 مواقف لمستر بيست كان قريب فيهم من الموت. واول موقف لمستر بيست كان من اغرب المواقف اللي اتعرض ليها، وكان مرعوب جدا عشان اكتر من 200 واحد كانوا واقفين قدام الفندق اللي مستر بيست كان قاعد فيه، لدرجة ان الفندق اتحط تحت وضع الطوارئ عشان بس مستر بيست يقدر ان هو يخرج من المدينة. في الوقت ده مستر بيست قال انه كان مرعوب. I can't be in large crowds. I just can't. I can't go watch a movie with my girlfriend. والحكاية بدأت لما مستر بيست قرر ان هو يصور فيديو في القطب الجنوبي، وعشان مفيش طيران مباشر من امريكا للقطب الجنوبي فما كانش فيه غير طريقة واحدة بس يقدر ان هو يوصل بيها، وما كانش فيه اي حل غير انه يسافر للارجنتين ويقعد كام يوم فيها، وهناك يقابل واحد من المتابعين اللي طلب منه انه يتصور معاه، وعشان ما يكسفوش مستر بيست يتصور مع الطفل اللي طلب منه يتصور معاه. And I was, in the airport, I was wearing my hoodie, sunglasses, just staring at the floor. It's like, if I don't take any photos, I'll just go straight to the hotel room. No one will know I'm here. بعدها بكام ساعة ندم انه تصور الصورة دي عشان الطفل اللي اتصور معاه نزل الصورة على انستجرام، والخبر اتسرب في المدينة كلها ان مستر بيست مقيم في الفندق ده. And now there's like 200 people outside this hotel running up and down the hallways, like knocking on doors, trying to figure out which room's me and Carl and. عشان جيمي يتفاجئ ان في اكتر من 200 شخص واقفين قدام باب الفندق وعاوزينه يخرج لهم، لدرجة ان واحد من المتابعين قدر ان هو يدخل الفندق ويخبط على كل الاوض بيدور فيهم على مستر بيست، والوضع كان مرعب ومحدش كان قادر لا يدخل ولا يخرج من الفندق. ساعتها جيمي طلب من مدير الفندق انه يشغل وضع الطوارئ ودفع $30,000 عشان يعين حراس خاصة، وفضل محبوس ايام داخل الفندق، واضطر ان هو يأجل رحلته للقطب الجنوبي. ومن بعدها جيمي قرر ان هو ما يتصورش مع اي متابع وهو مسافر. الموقف التاني كان اسوأ بكتير من اللي قبله، عشان جيمي كان ممكن يكون في الغواصة اللي كانت رايحة تزور تايتانيك. كلنا فاكرين ان كان في مجموعة من الاغنياء دفعوا مبالغ ضخمة عشان يزوروا سفينة تايتانيك الغرقانة بغواصة صغيرة، وزي ما احنا عارفين ان الغواصة وهي في طريقها لتايتانيك غرقت وكل اللي فيها ماتوا، واللي متعرفوش ان جيمي كان ممكن يكون معاهم في قلب الغواصة، ودلوقتي كان ممكن يكون ميت. بعد ما غرقت الغواصة بكام يوم جيمي ينزل تغريدة على تويتر بيقول فيها انه كان جايله دعوة عشان يزور معاهم تايتانيك، لكنه خاف وقلق يركب معاهم الغواصة، والتغريدة دي وصلت ل 100 مليون مشاهد. والبعض قال ان مستر بيست كان بيكذب عشان يعمل بروباجندا، وان الرسائل دي كلها كانت مزيفة. والموقف الثالث ان في واحد ملياردير من دبي كان بيهدد مستر بيست. Somewhere in the Middle East, this guy hired a private investigator in North Carolina. I have no contacts to find me. واللي كان بيحقق في الموضوع اتصل ببيست وقال له ان في واحد من الشرق الاوسط عايز يقتلك. في الوقت ده مستر بيست قرر ان هو يزود الحراس ويقول لهم يستعدوا لاي خطر ممكن يتعرض له، وبالفعل يظهر الملياردير اللي كان عايز يقتل جيمي ويتقبض عليه ويفتشوا كل متعلقاته وما يلاقوش معاه اي حاجة. جيمي قال انه كان خايف جدا. So my security went with the private investigator to meet him, and my security's just like, "Why the fuck are you here? Why are you trying to find Jimmy?" And the guy's like, "I just have video ideas. I really want to give them." And my security's like, "F you. Why are you actually here?" And he just kept saying it like 30 times in a row. He's just like, "I just want to give him this sheet of ideas." And it's just a piece of paper with video ideas. وساعتها محدش عرف الموضوع اذا كان محاولة قتل ولا الشخص ده كان مجنون. وفي 2018 جيمي كان بيعمل تحدي مجنون وكان هيموت نفسه، والتحدي انه يفضل تحت المية في البسين لمدة 24 ساعة متواصلة. It was a horrible idea. I would really not recommend any of you guys do that. فجاب صندوق بلاستيك وانبوبة هواء حطها فيه عشان يقدر يتنفس منها، بس بعد 8 ساعات بدأ ان هو يحس بصداع رهيب، وبعد مرور 14 ساعة بدأ ان هو يدخل في حالة اختناق، وكل ده كان بسبب انه كان بيتنفس ثاني اكسيد الكربون اللي كان طالع منه. في مرة تانية كارل صديق مستر بيست وواحد من فريق عمله بسبب غبائه كان هيموت مستر بيست والفريق كله، والموضوع بدأ لما كانوا بيصوروا فيديو عن الالعاب النارية، ومن غباء كارل كان عايز يحط دماغه داخل
داخل الألعاب النارية. Oh, are you kidding me? Look at this one. I can fit inside that. Do you think I could fit my head in this one? لكن المدرب المختص اللي كان معاهم منعه في آخر لحظة. بس في تحدي من تحديات اللي كان بيعملها جيمي، إنه قرر إنه يمتنع عن الأكل لمدة 30 يوم، وكان واخد فيها كل احتياطاته، لدرجة إنه هو عين مجموعة من الدكاترة معاه عشان يتابعوه كل يوم. I had a whole team of doctors watching me every single day. They kept track of all my vitals like these to ensure I didn't have a heart attack or worse. ولكن جيمي من صغره جاله مرض اسمه قولون، والمرض ده في قمة الخطورة وبيأثر على الأمعاء اللي داخل المعدة، وبسبب المرض ده جيمي ما قدرش إن هو يكمل التحدي. Basically, your intestines are inflamed, and because they're inflamed, you don't process food as well. So if I ate something, it would just go right through me, like literally within a day. And because it's so inflamed, it's like someone's just dragging like a knife across your stomach. So it's super painful. عشان بعد 14 يوم من صيام جيمي، الدكاترة قالوا له إنه لازم يوقف التحدي، لأنه كده بيعرض نفسه للخطر. وكان آخر موقف لما سواق جيمي مات وهو بيسوق على الطريق السريع، وكان ممكن يعملوا حادثة، ولكن جيمي قدر إن هو يسيطر على العربية ويوقفها، ويقدر إن هو ينقذ نفسه من الموت. And my friend driving, yeah, he just says, "Can we pull over to a gas station? I don't feel too good." And I'm like looking at the road, and I turn and look to my left, and his head's just bobbling, and he's just like, Wait, is he driving? yeah, down the highway, and he's just like dead. His foot though is still on the gas, so we're like slowly going a little faster now. We're going like 80 or 85. Yeah. And I'm Now it's just getting like, interesting. exactly. And I have my hand on the steering wheel. I'm in the passenger seat, and this is a big car وعشان كده مستر بيست هو أكتر شخص من الناس المحظوظة. with like a console in the middle. So I'm like driving, and I was just like, we can't go 100 miles an hour. There's cars everywhere. There's a fucking dude riding our ass, and I'm like, my driver's dead. Can you just chill for 5 seconds? ما تنسوش تقولوا رأيكم في الكومنتات، وأكيد هيبقى في فيديو تاني عن مستر بيست. أشوفكم الحلقة الجاية.